تيكلتا وتعدينا راه غير يدكول واش دوز دوز غير تبرا ما دز شويه ذني كينيا. انا حد نوايا الشر ما يجنسن le zapping, qu'est-ce qu'ils font اندبضن. شوف وضع الجزائر في الخارج. ها الخليج. قال لك القضية راهي مطروحة في الاتحاد الأوروبي. oui. هذا شأن جزائري بحت. بح. صرف. صرف. لا دخل لأي كان في شؤون الداخلية هذا. لا دخل لاي كان بيتون انتقاليه. السحف زحف هذا شو استأرج استأرح يا وتسياسكا سياسكا. شأن جزائري بحت. بح. صرف. صرف صرف. لا دخل لأي كان في شؤون الداخلية. وما لا دخل لاي كبيتون في المرحلة الانتقاليه. نكون تفهم demande المرحلة الانتقالية نتاعها تفضي faut passer par la période c'est pas واش في لازمش ايضا اخواتي اخواني نعطوا قيمة كبيره، نقول مرتزقة اللي موجودين في البرلمان آه oui. الاوروبي، لنعرف خيوطهم، شكون يسير فيهم. شكون شكون يسير فيهم؟ شكون؟ ما يقدروا يديروا ولا شيء. يقار نعرف شكون يسير فيهم، مرتزقة ال parlement européen. ايش دهدهيتنا شحال كان نتشوغو نكوني نشكاوي شغل كوشان نوض تشينا راه 40 millions d'Algériens باش نجمع ال parlement européen دهدهنا ذا شو فايغار زمينا جوج تما. لان الاتحاد الاوروبي ها عنده مصالح في الجزائر. bah voilà. وعندنا اتفاقيات تاع شراكة اقتصاديه. Il n'y a jamais voilà، لان الاتحاد الاوروبي عنده مصالح في الجزائر، صافي دي سالي bien ديال الجزائر. اشو ما جاش نفكي نكوني ثورة اشو التدخل الاجنبي مازال اثنتني طيد عنده مصالح حياة il a des intérêts, il a des commerces, il a des accords, il a كل شيء كل وين. اشو ما جاش نكوني يا الشرذمه ها. Il n'y a jamais eu d'action française, algérienne contre la France. ah oui. Il y a des réactions. صح، action réaction شوية les films trop جاكي شان. تمكم تهضروا علينا. إيه بغينا نديروا فترة انتقالية وبغينا نديروا هذه دولة جمهورية. مدنية ماشي عسكريه. قبل سابعك احترم السيادة نتاعي. ah oui. احترم القرار تاع الشعب الجزائري. اذا كان الشعب الجزائري باغلبيته قال ما نديرش انتخابات هو يقرر. mais ما ماشي كاش الانتخابات مع العصابات. انتوما دولة اللي 9 شهور مسيرات ما سالش فيها قطرة الدم. قطرة الدم 9 شهور déjà. واش دولة كويس la marche تسعة وقول دي ثموري يتقدم انا نخمن la marche يبواس هذه يفق premier ministre ما نخمنش 2 jours هذا نروح هذا يفجا كوذافو يعني خير ما كاش قطرة الدم يوين يموت دي توفير تاع غور كي الله سندير الله ماشي دي افذونا يوقاد يموت يجمي ضار ماشي دي ابد بينوكيو ها. وانتوما كل اسبوع راه العصا وال lacrymogène والحريق والدم وهذه. alors واش انا مازلنا عاد في الفكرة الاستعماريه؟ حنا nous sommes des indigènes وانتم vous êtes des gens. هذه ما تفوتش. هذه ما تفوتش. اش قالوا كوني مازال الاستعمار محسوب donc يهضر فرنسا امشيو بينيكيو راك تهضر على فرنسا مش عاد تورا officielle تعرف على فرنسا. bref, la France officielle, tu parles de la France officielle. ما نقولش فرنسا رسميه. رسميه آه non. ما تجراش لهذا. ما تجراش ما نقولش لهذيك. فرنسا رسميه. ما تجراش. ما تجراش لهذا الامور. ماشي فرنسا رسميه آه non non قراح يفصاي c'est-à-dire ثورا غادي يهضر donc في les gilets jaunes, donc les gilets jaunes غادي تدخل لي منسن دي الامور داخليين للجزائر دي اثنين qui veulent faire de l'ingérence يموت للجزائر parce que la France officielle non فرنسا رسمية كيقال لا لا. donc d'après lui, les gilets jaunes اي رجمن وتنسى كي شونجي لي زين ارميس دراغيني دي توفيرتش c'est-à-dire وثنشي كي تيدغني امي سكجم نظري واحد دي توفيرتش رجمن شي كي ذاني ارمي امي شفقنا اقرمو دي واث دوايا et cetera. donc les gilets jaunes كم يا بينيكيو آه كنت جالس في حفل منح الكرة الذهبية. الكرة كان الذهبية. جنبي أسطورة الكرة البرازيلية روبرتو كارلوس. ساعات ونتكلم معاه هكذا. ساعات الفجر وما جاني البالون راني ندرب لي غرب شوية شكون السبة وشكون اللوم. خليونا مروا راه ملينا شو ديبوين ال football على السرتيت شنو président normalement t'es ministre de la culture اش كيبوين دافخ sa ballon دا شو واش داك كمل. لما شاف بوداوي شاف اللقطات بوداوي oui سأل عنه، قال هذا لاعب سيكون له شأن كبير، اهتموا به. لهذا احنا رأينا أن هذه المنطقة لا بد من إنشاء مركز كبير للتحضير الرياضي والاهتمام بالمواهب. ارجو كان دينا ثورة وقال était ministre de la culture مثلا اش كيونا ballon تم زواروث au même temps puisque mais ال ballon d'or européen فين تهضر اش كيون شنا l'Europe mais ال ballon d'or algérien شو ديبون روبرتو كارلوس على الجزائر هكاك ها. وعلاه تصرفوا قداش من ملايير باش تجيب روبرتو كارلوس باش يدخل شؤون ديالو في الشؤون الداخلية الكروية الجزائرية الديمقراطية الشعبية ولا انتخابيه. c'est pas de l'ingérence تاكي c'est pas روبرتو كارلوس هاد الشمي مانيش ال football algérien ها. الحقيقة فاجأني الأخ أحمد، ما كنتش نتصور أنني أجد نفسي في هذا. أنا كنت أعتقد زرا كنت داير لا. جاب لي تبسها وكل يقول غير هذا ممثلين عليه. علاه درنا هكذا؟ علاه درنا هكذا؟ ثم هو يزرع راه c'est un candidat il est perdu شحال هاكي يروح على الصحراء غاير يفدي ما يتبسا la campagne électorale وكي c'est un hôtel privé اسمي نازل الامير normalement d'après un collègue هناك نازل الامير c'est un hôtel privé ياخذ راح يخدم la campagne électorale dans un hôtel privé مثلا parce que يتبسا تراجون justement donc يا داش نسيت بور تخرجت من بعد كمل والي اخي قرر je m'attendais une vingtaine de personnes, finalement y a plus y a pas plus parce que خاصو نوايرا mais يمزوغن سلنت حسبت كان les applaudissements شحال اي t'applaudis يا ثلاثة. لكن سعيد. après اسمي سفاق نديت تبسا باللي غاتا ندينا parce que لا تليفون تورا ظلمت فلا صحاب تبسا مثلا شمنت ياكي يرويشي كوزيت je vous jure c'est la vérité. هو كيظ il est perdu, il est dans un autre monde, dans un monde parallèle. يروح على الصحراء شحال يقول دي فانارا يزمر تكفوا les élections ياكي soit t'annuler غادي يعدي ال candidat غادي تعدي المرحلة الانتقالية غادي نعاود دستور جديد انت مازال يخدم la campagne électorale الصحراء. الحراك الشعبي في الجزائر بطابعه السلمي والحضاري سيثمر ديمقراطية حقيقية تمنح القرار السياسي الوطني استقلالية أكبر، هو ما أكده رئيس مجلس الأمة بالنيابة صالح بوجيل في يا قوجيل باوا لا نطفيكون اثا نجا تكون يقول حنا تشتكي ما خرج نجوم اثا وقال ال parlement français صالح قوجيل لكن ال parlement algérien du Sénat, je ne sais pas, je suis responsable parmi, je ne sais pas, تعرف راك يسن يروح على ال parlement français باش يشتكي في الشعب الجزائري يخدم يتبن صالح وما يقادن يشتكي فلان غير بوتين ثورة ثاني يروح وقاد يشتكي فلان غير ال parlement français يعني قال نكوني التدخل الاجنبي راسي من l'Union européenne واش نسوي راه نكوني اثن يكون وقروح هنا. كلمته مجددا التأكيد بأن الحوار الشامل أنسب طرق بالصوت والصورة تطلعات الشعب الجزائري. الشعب الجزائري. وفي هذا السياق نؤكد أن الحراك bleu blanc الشعبي روج الذي تعيش ارجو موقع كرافاتيس bleu لا لا شارب هكذا شو عرف الكولينا شو قال جاكيني روج la chemise blanche, bleu blanc rouge وكي ماشي ال drapeau algérien ويشبه ربي. تعيشه بلادنا منذ مدة والذي تميز بالطابع السلمي فرنسا. والحضاري لتظاهر الجزائريات والجزائريين يشكل دليلا قويا على حيوية الشعب الجزائري. مزيان. solidarité internationale. اسي قال rassurez-vous, ال peuple algérien مازال vivant حنا تزخون يسنا finalement parce que تحويج une مش قانتورا une crédibilité à l'échelle internationale, mais sauf que شعب نمي ديكار اسني قار dégagez. توفير الأمن، دعم السلام وتحقيق الازدهار وكذا تعزيز التنمية كلها آمال بالإمكان تجسيدها بتعاون متوازن إفريقي أوروبي. افريقيين اوروبيين زنزم كلش هذا. نخفف الضغط اللي راه على الشباب من المال الفاسد. بقى شو دينا première phrase, première connerie لكن نخفف الضغط اللي راه على الشباب بالاموال الفاسد. C'est-à-dire, je vais diminuer à peu près la pression qui est sur la jeunesse avec de l'argent sale. لا استقبايت إني كتسنفسو شي تاعكم ثاقي قلنا في المزيان سيدري من يمسن je vous jure كي دينا يا ولا ما خايش دياو. نخفف الضغط اللي راه على الشباب من المال الفاسد. سيدري من يمسن الحوايج هذه من يمسن pas besoin. يشرف بلادنا ان غدوه يكون فيه رئيس بلديه مولا 25 سنه، رئيس مجلس شعبي بلدي، رئيس مجلس شعبي ولائي يكون في عمره 26 27 سنه. كما الانتخابات ما تزيدش تمشي بال ارجو هناك ان شاء الله استاذ ما يعدي dans ses rêves هناك يمير ذي شو 25 ans الشاف دايره 26 ans الوالي 27 c'est-à-dire ما تشمط ديمير 26 ans dans un an شاف الدائره 27 ans داود الوالي après ماشي تبغى président يكفى طويل كي دوز نافارا c'est-à-dire كون ديه مورا مدن كي دفن parce que ديال 100 ans كي دينان en plus كون دي فرنسا مورا العالم ثاكي اثونا على الحبس direct parce qu'il est en train de faire de la discrimination à l'embauche. Parce que des Français, tu ne peux pas discriminer quelqu'un par rapport à sa couleur, ses origines, ses convictions politiques, le genre masculin à féminin, avec les origines de Nahnid, plus l'âge. Même l'âge, tu ne peux pas discriminer quelqu'un à l'âge. يا حبيبي دراهم تمشي كاع الناس سواسية، واللي ما عندوش الدولة تعاونوا باش يطلع. ارجو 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 ديرها شوية en arrière، شوية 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 un peu en arrière. زيد oui اسمع. واللي ما عندوش الدولة تعاونوا باش يطلع. واللي ما عنده هناك هناك ما دانكين عند بار جدا هناك انه غايون financer les élections سيدريمن سيدريمن c'est-à-dire ذاكي là déjà c'est des aveux باللي les élections تاع دي سيدريمن c'est des aveux ينس au même temps يقار ما عدا c'est-à-dire ونو نسارن كيف كيفك ونو نسارس نفكي ديريمن باش هذه لان toujours يدير من الدواين donc يطلع وين يطلع وين وين تطلع وين هو هاني وين وين هكا لا يا ربي صح un avion privé هكا تطلع شهور 4 شهور ارجون 4 شهور تطلع un avion privé مثلا qui dit avion des pilotes copilote l'équipage plus شر زعما نقدر نكون الاعلام صحافه زيغو حاشاكم et cetera plus كلشي تنيش وقاثي خدميتو donc ça coûte des milliards et des milliards ainsi كان او الناس déjà t'es même pas candidat ونستعرف على شك ما راه candidat ainsi كان يدري tu n'as pas le droit d'utiliser l'argent de l'État qui est l'argent du contribuable دي من الشعب ها الشرذمه ذاك يخدم l'anniversaire ديونو journaliste صحافه الزيكو غير تمورث الشغل ذي القاع يضر منا ينجيف كيش ذيك جني الحوض كنا درسناه نرجمان c'est normal. شهور 4 شهور الاولى تكون في قانون انتخابات انتخابات اخر قانون انتخابات اللي يجرم ان شاء الله باش نفوتوا المشعل حقيقة وبصدق. إذا كذا دير 4 mois مجورة غادي يعاود قانون انتخابات ماشي الانتخاب انتخابات ت calculer c'est-à-dire ما يعدي voter كي شباب تيرن à vie ماشي كيشي دبوين نعمو في 100 ans هذا mandat 100 ans إلا كي افري ذاكي نسلم المشعل passer le flambeau حقيقة pour de vrai ça veut dire زيك ديك لوفات أو قال la dernière fois نسيان نسيتها فخامتهم رئيس 2012 اسميتنا طاب جنانا نيك c'est-à-dire la génération نعرفوني طاب جنانا بوتفليقه il était quoi à l'époque وين il était ministre de l'habitat tu as accusé de العصابه tu étais quoi donc tu étais ministre de العصابه شنو dans العصابه وين الجيل اللي راه طالع مثل ما داروا فينا الناس العصابه تتحاسب كل مشاكلها مطروحه معطوبي الجيش الجيش سمح الجيش متقاعدي الجيش الجيش لا بالنسبه تاع الشرطه كاسكيت بالنسبه اللي عاودوا استدعاوهم الخدمه الوطنيه جيش جيش الملف راه عندي انا لما نلتزم راني في ولايه راني في ولايه راك في ولاية مدنية ماشي عسكرية. سكي حد يهدر شو الجيش qui le préoccupe، الجيش la police، الجيش la police، معطوبين الجيش، c'est tout. تسمى الشعب rien du tout. هي بينوكيو. كيفاش الشعب الجزائري وكان la tenue ناس تصاف la tenue كيما كينا. الانتخابات، انا اول واحد نقول راني ماشي مع الشعب الجزائري ضد الانتخابات. concentré ما قادو ماشي ترجو انا هدي زعما شو دينا ذاكي اذا يكون شعب الجزائري هذا annuler les élections كي je serai le premier défendre de manifester الشعب contre les élections، les candidats مثلا la présidence ou présidentielle. ان كي يكون الشعب هذا réussi هذا les élections كي je serai le premier défendre de marcher contre les élections. سمع تغير انت marcher contre les élections، انا marcher pour les élections après. سمع تغير مكون وين نورغانيزي نكون les élections، donc tu seras toujours hors jeu. كمي كمي وقيت ازناو حقا oui oui كم سمح سمح. الشعب الجزائري ترجع ولا في الدوثان. الانتخابات، انا اول واحد نقول راني ماشي مع الشعب الجزائري ضد الانتخابات. يتموقع ما لا في الدوث مخي تكسل الناس ضرب لنا دين كونيري يتموقع ما في الدوث. اذا سلامات سلامات. الحرية عندها حدود. عندها حدود. حرية تعبر على رايك. ارجوك concentré مليح على la chemise مثلا يشبه يمشى في avec tout mes respects pour la fonction، c'est un commis de cuisine كي تشرو شوني commis de cuisine، c'est-à-dire il est en train، c'est un commis de cuisine dans des candidats qui sont en train de cuisiner finalement. ذا commis كان même pas ذا commis، ذا commis نبرزي qui sont en train de nous cuisiner. حرية لا تعتدي على الآخرين، الحرية تتناقشوا مع بعض واللي لقيناه راي صواب ينفع هذه البلاد نديروه. وعمرها كانت الحرية هو الاعتداء ولا التسفيه. نحن كلنا كلنا ولا زلنا لا زلنا رمز من رمز من رمز من رمز من رمز من رموز من رمز من رمز من رموز من رمز من رموز من رمز من رموز من رمز من راك رمز من رموز العصابة. اي والله. أنا حاكم سليمان، حاكم سليمان، أنا حاكم سليمان، حاكم سليمان. يشارك نعطي له هدية في داخل كاين استمارة، يشارك نعطي له هدية في داخل كاين استمارة، عمرها ونارك شطران. تربح العيب في الميدان ويضحكوا عليك الجيران، تربح العيب في الميدان ويغلقوا عليك البيبان. خائن سليمان، خائن سليمان. أنا حاكم سليمان، حاكم سليمان، أنا حاكم سليمان، حاكم سليمان. يشارك نعطي له خدمة برلمان ولا في السينا، يشارك نعطي له خدمة برلمان ولا في الصين. تهلا فيك تهلا فيا، 100 مليون شهرية ب les affaires نخلطوها، 100 مليون شهرية ب les affaires نخلطوها. خائن سليمان، خائن سليمان.